السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من قضية 17 ويا البارت 60 الجزء الثاني. شفت شي أسود بزاوية المكان اللي قاعدين بيه، شي يشبه الظل، عيوني تغوش الرؤية، تصير عليها ضباب، وراسي يثقل وعيوني تثقل وكأنه جبل على راسي، بلساني ثقيل رمح، حضنت راسه قوي وأنا التعب يدق بيه، تعب روحي وجسدي، شي ما دا أعرف شلون أفسر وشلون أحكي بشنو حاسة، ما يطلع مني الكلام، واللي دا أحسن بيه شعوري أشبه باللي يتنفس من ثقب أبرة. شي كاتم نفسي جاوبني هو يمسد على راسي، شبيك بابا اهدي ماكو شي. ضميت راسي بحضنه وحكيت بتعب وانا ما اعرف ايش بيه، اريد ابكي، شي يرعبني، شي يخوفني، شي ما يأذيني، مأذيني تنفس يا رمح، اخذني لغرفة خاله، عصرت نفسي عليه وحضنته قوي. احكي شبيك؟ ما تصدقني؟ احكي دا اشوف شغلات غريبة. مثل ايش؟ رفعت راسي وقعدت بصفه ونمت على رجله، شغلات ما اعرف افسرها، مرة طفلة تركض، مرة شي أسود، مرة عيوني تغوش، مرة دا أسمع أصوات وهوسة براسي. أنا راجع طبيب، أكو طبيب كربلة، طبيب نفسي وأعرف نروح له، أنا من ورا شغلي عايفك وهاملك. نزلت دمعتي، رحت الأربيل، رحت شغل حبيبي، والبنات ضابط وقادة أجانب، والبنات نفس الحالة، أم الأحمر هاي ضابطة أمريكية، والبقية نفس الحالة، اجتماع عسكري خاص ويا قادة عسكريين من مصر، ضباط، تدريب الصاعقة وشغلات سرية وأمرية، وعلى أساس أسافر الدورة عندي، بس ويا وضعك ما تفهم، وضعك قلقني، معقولة الاكتئاب والأمراض النفسية، بس ليش دا ترجع هيك تعب، أنا ما دا أفتهم نفسي. أخذ إيدي وباسه، هذا هدوءك يخوفني، كل إنسان يمر بحالة متعبة يحتاج السكينة، وأنا هم محتاج طبيب نفسي أخذك ونتعالج أنا وياك. شقلتي؟ رفعت عيوني المليانة دموع، شبيك؟ دب نفس هالأيام جاي أفكر بجماعتي هواي، أنام أحلم بيهم وأقعد أحلم بيهم. فترة داعش بنهاية التحرير هالموقف ما أنساه بحياتي كلها. بال2016 شحكي لك انسحب حيلي، سحب مثل سحبة الروح من الجسم، والإمام علي شنو عوفش من الموضوع؟ حتراجع طبيب نفسي على مود هالموقف؟ لا، لأن صاحبي الأجنبي قال وضعك يتطور إذا ما تلحق على نفسك، مو بس تتأذى، يمكن توصل مرحلة ما تقدر تسيطر على نفسك. ليش؟ جاب نفس قوي وفرك عيونه، حك رقبته هو يحكي. اتحاصرنا ببيت، قدامنا الدواعش واحنا ببيت، وانا واربعة من جماعتي. كنت متصوب اصابة برجلي خفيفة بس نزفت، اخذني الحكي، احنا ببيت والمنطقة كلها دمار، صارت طبوا علينا الدواعش. انا كنت بالسرداب والجماعة فوق 4 نفرات، فاتوا عليهم كتلوهم بمكانهم، ما اسمع غير رمي. صعدت فوق افزع لهم، ما لحقت، قدرت اقتل منهم 3، والرابع ضربني طلقة اجت هنا. رفع الفانيلة وطلع أثر مكان الطلقة بكتفه قريب من رقبته. هذا شاف الدم نافه، حسباله أنا ميت، لأن طلعت على جماعتي، وجماعتي الدم بكل كتر مكان، تاهت عليهم، عافوا البيت وطلعوا. أنا دمي هواية ما ينزل من ورا الجقاية، مرات يوصل 18 و18 ونص، أروح أتبرع فيه وأسوي حجامة، وبطالة دم كلها فاسد أسود مليان جقاية، يا الله يهبط. اتحملت شوية، بديت صامت، جماعتي متذبحة قدامي، المنطقة كلها دواعش، بديت أفقد دم وروحي تلوب موت على البطيء، من جهة كنت أنزف خفيف وتصوب مرة لخ. دزيت نداءات طلب إسناد، بس الصوت يروح ويجي. بس المهم عرفوا مكاني عن طريق الإحداثيات وتحديد الموقع، بس هنا الجثث التم عليها الذبان، وبدت البيوت المقابل مكاني كلها دواعش، بس أطلع قناص يصور. بقيت يم الجثث، انتفخت الجثث وتحول لون الجثث إلى السواد، وأنا كله بنفس المكان. الليل والنهار باقي يومهم، والريحة ما أسولفلش عنها. حرب نفسية، اشقد أدرس، اشقد متعلم، وعندي مناظر الدم والكتم مثل شربة الماي، بس هنا جبل طاح على راسي. قمت أدعي بس ربي يموتني، بعد طاقتي خلصت، ما عندي حيل أرفع جفن عيني. يومين والجثث بالحرارة تفسخت، خصوصا جثث الدواعش، صارت الجثث عبارة عن دود سلابيح، والريحة زادت. قمت شهق، أروح أسحل بروحي، أزحف، عندي شغلات مهمة لازم أوصلها، مجبور أحافظ على نفسي، أسحل بروحي، نزل وأنزل جوا بالسرداب، بس الريحة ما عافتني. موت أحمر، خلال 3 أيام عزرائيل فوق راسي، والرابع وصل الدعم، بس القضية ما فرقتني اليومك هذا، والخيسة للنعال واصلة وباقية بخشمي. مسحت دموعي، شنو هاي الشغلات؟ باسني بخدي ويضحك بيه. إذا أقلش ضحكين علي، لا عادي،
أمانات ووصايا كل واحد مخلي بجيبي شغلات خاصة بي، مثل المحبس، خاتم، أوراق. إذا استشهد صاحبي يوصلهن لأهله، وأنا كلهم استشهدوا بغيت بس أنا وصابت برقبتي. شلون حتنسى؟ ماكو شي صعب، كل شي بالهداوة والعلاج والإرادة تتغلبين عليه. ياما شغلات بحياتنا كلنا ما قلنا ما نطلع منها، بس هي هسه وينها؟ راحت وصارت ذكريات. هي الذكريات ما تنسي، والله ما تنسي. باعي شنو؟ من ترسمين دائرة بالقاع أرضية بيها تراب، تبدين تفترين بهالدائرة، راح تلاحظين جاي تتعمقين الدائرة وجاي تكبر أكثر بنفس الوقت، ما جاي تطلع منها. كل ما تفترين بيها كل ما تفوتين بالعمق. بهالحالة ممكن توصلين للحفرة كبيرة وصعب تطلعين منها. شنو الحل؟ عدلت شعري وخليته ورا اذني، انتبه لحركاتي وابتسم. تغيرين المسار، تغيرين شكل الدائرة، تطلعين من هالقوقعة الحابسة نفسك بيها. بدال ما ترسمين دائرة تفترين على نفس الدائرة، رسمي خط مستقيم وخلي خط النجاح إلى ما له نهاية. مو أحسن نفسك وأحسن مني. أنا حاولت بس ما دا أنسى. من شفتي نفسك ما نسيتي، هبطت معنوياتك وقلتي خلاص أنا بعد ما راح أتغير وراح أبقى كما أنا، ماكو شي راح يتغير. بالحالة قنعي نفسك إن اللي بيك ماله علاج وما يتصلح. أنا خلال حياتي المهنية العسكرية والمدنية عايش كل شي بوقته، أبحث عن الحلول، أنا أروح لها، ما أنتظر الحل يجي عندي. لا تنتظرين شي، انتي روحي له، شوفي يفيدك ولا تجربي عيشي حياتك طول بعرض. زين مو زين؟ ماكو انسان مثالي، وماكو انسان ما يخطأ، وماكو انسان نجح وما طاح وخسر مادة وصحة، وماكو انسان ما شايل ذكريات. بس اكو انسان يشد جرحه بقميصه ويرجع الفشل شلاق وبايده من جديد. أنا أمراض النفسية وسببها مدى أحقق شي أحس مية ألف حاجز قدامي. الأمراض النفسية حالها حال الأمراض الجسمية، بس الجماعة يروحون للشيخ أبو تفلة يقله بسبب ميو، ويزلقه بتفلة ويصيح للجني اطلع اطلع. يحس الواحد عنده ولادة طبيعية وراس الفضخ مشلب أمه. هو قال هيك وأنا خراب الضحك. أنا ضحكت وهو جاب خدي يبوس بي وأضحك. والله معقولة كذب؟ أجل هاي الناس يلي بالقصص شلون؟ والله ما أدري شكلك. أنا قد ما لاعب عليهم بالفيس، ما أصدق ولا بيهم. منو هم؟ روحانيين وشيوخ جماعة التفلة المقدسة. أجل أنا شسوي هسه؟ أكو ناس سادة ومؤمنين، وأكو ناس تتعالج عندهم، أكو اختصاص دين وعلاجهم بالقرآن والدين والأدعية. بس منو يجي واحد يعرف العلاج ومن يغط ويقفص بالعالم ويجر الملايين منهم؟ ضحكتوا باستغراب، ما فاهمة شي. تردين اخذش للطبيب نفسي لو روحاني يتفل عليك؟ يقول شاش تردين؟ اريد اخلص من اللي انا بيه. رقصي على بنت عويد. شنو ارقصي؟ يقول اريد اخلص. يقول لي رقصي، عوفني روي، علاجش عندي. حسوا غير جوني علي وباسني قوى، وانا اضحك وادفع بيه. سحبها، ضربته توجعني، اذيتني. كرز ويضحك بي، يريد يبوسني وانا ابعد واضحك. علاج شمي، تعال اصيب لك صيدلية، اصيب لك ابرة. ما اريد اوي، بعدته حيل. يولو تعال، ها تعال هاي صديقتي. هي هاي وحدة على النت، قالت حبيبها خانها شقت ايدها ايش تسوي؟ صاحب عنده، لو تطفر على اخوه دق ناعم وياه وتحبه وتجيبه للدواء. بلكي قال هاي حبيبتي. صاحبون ثالث واضحك. والله هسه انا حاير بمشاكلك، جاي تدويني مشاكل اخ. الله زين، بس هاي شنية ما نخلص؟ يعني اليوم افتحي حساب احل المشاكل الوادم واتزوج العوانس واطلق المتزوجات. شنو ما سكتين؟ اضحك. وحدة تريد اسم بتها، هي تشتغل دكتورة، قلي لها سميها تحم. والله ما تستحي. اضحك. اقف. زين وحدة زوجها خانها، شو تسوي؟ تذبله كافور وتلعن الوالدية. واضحك. ضمني بحضنه حيل
وهو يحاول ينسيني اللي صار، رمح عليه: ليش تصرفت وياي بشكل سيء؟ ليش تصيح علي؟ ليش ردت تضربني؟ ما أدري. أنا قلت لك من أعصب ابتعدي عني، بس أنت جبرتني للغرفة. رفعتي عينك بعيني وتخبلت تسولين العقل ما ضل براسي. ما أدري شلون انعميت، بس هو مو هيجي فوق هذا. أدري ما أقولك آسف لأن ما ينغفر، أنا مو هيجي وغلطت دنقت راسي عصاني بحضنه، بس ما أدري شو أسوي. تحمليني، أنا متحمل كل شي، بس تحمليني، أنا مخبل وما أنحمل، وأدري ما أنحمل. أنت ليش أتصبت؟ استفزتيني ومنها شغل وتعب، واتصل ما تردين، واشوف ناشرة حنين قاعدين يتابعون مسلسلات وجوا، وانا محترق دمي عليك. قلت زعلتها وهضمتها: اجي اراسلك، شفتك ما محترمتني وانا خايف عليك. شبيت نار، حسيتك استغليتيني عن احبك. رمح. نحن نسوان نعبر لكم هواي شغلات وهواي أمور نتغاضى عليه عنها في سبيل نحافظ على بيوتنا. هماتي نتعب ونفسيتنا تعب، هماتي شغل وأطفال متحملين كل شي وراها، تجون نفسيتكم تعبانة نتحملكم. عجل ليش لما تعصبون لازم نتحمل؟ ليش لما نحن نعصب ما حد يتحملنا؟ الله سبحانه وتعالى خلق المرأة عندها طاقة تحمل عاطفية وجسدية أكثر من الرجال، والرجال الله انطاه طاقة يتحمل جسدية يكبر بها، يشتغل ويتعب أضعاف المرة. شلون؟ يعني انتي مثلا ما تقدرين تشيلين كيسين طحين على ظهرك، بس الرجال يقدر يشيله، يقدر يطلع بالشمس يشتغل على وقفة واحدة، بس المرة ما تتحمل تبذل هذا التعب، بس نفس الوقت تقدر تشيل طفل 9 أشهر ببطنها، لأن العاطفة نتجت وقوتها الجسدية انتجت كتلة من القوة، بس نحن نتحملكم. الرجال عاطفته مو مثل المرأة، حتى بالغزل والكلام والعلاقة الزوجية. المرأة تحب الكلام والأفعال المعنوية، إذا يجيب لها وردة حسبالك ملكة الدنيا تفرح بهيك شغلات، بس بالمقابل لو هي كانت جابت وردة إليه يذبها بالكنتوها يفرح بشكل مؤقت، بس ما تتحملونه. مو شرط ومو كل شخص مرات الوقت اللي تزعل بيه المرة وقت غير مناسب. يجوز الرجال ملتمع المصايب الدنيا على راسه، وتجي هي تزيد النار حطب وتنق فوق راسه، وتبي وتعبي صوتها واسلوبها مو خوش، راح يقب بوجهه. حتى الفضفضة إلها وقتها، متفضفضين لازم تحسبين حساب، حتى لا تحفظ فضتك على الخالي، بلاش تقولين رجلي ما يسمع لي وما يهتم الزعلي. هو وهم ما يتحمل نفس ما تتحمل المرة، يعني المرة تتحمل العيال ومشاكلهم وهوسة الجهال وتركض إلها وتروح ذاك وتروح تراسل صديقاتها، وهاي تقعد تشتكي من رجلها، وتجي هاي تحس العدها هم نفس زوج صاحبتها وتعلق بيناتهم. والرجال ما يتحمل هيجي أمور مثل ما تتحمل المرأة، ما يحكي نفس ما تحكي المرأة، ما ينطي الأمور أكبر من حجمها. المرأة الذكية تغير الرجال، تحسب عصبيته، تشوف شنو اللي يتأثر بيه، شنو اللي يحب، شنو اللي يكره، لأن المرأة هي ملجأ الرجال، المرأة هي بيت الرجال، المرأة هي راحة الرجال، ومن يرتاح الرجال ترتاح المرأة، لأن تخلص من مشاكل. ونحن منو يهتم بينا؟ بابات الرجال من يرتاح يسعد عائلته، إذا نفسيته ارتاحت بالبيت ومكانه نظيف، ملابسه مرتبة، مرته نظيفة وبشوشة، وتضحك تاخذ بحضنها، تسمع له من يعصب تهديه، هي راح ترتاح، بيتها يفرغ من المشاكل، هو راح يحبها ويحب اهتمامها، راح يتقرب لها زايد، وما راح يضوجها وما يصير زعل. للجاهل تتغاضين متجاهل، التجاهل يسوي قلة احترام، بس التغاضي والتعدين ما ياخذ لك حقك. شلون هسه اذا تقولي لي شلون يعني اخلي سلاح بيدك وتصوبينه بيه؟ اضحك احكي فدوة نو حباب نو. حجاها وقف سحبني الحضن وباس راسي: هسه روحي حضرينا شاي وانا اروح اشتري لك حلويات ونقعد نتابع فيلم. ها تمام. قرصني بخشمي وباسو. تمام. طلعت وقعدنا انا وحنين وخالتي بالمطبخ، ما سولفتكم على اللي شفتو. قلت يجوز اتوهم، وفعلا مثل ما قال رمح. رحت صعدت لغرفتي، غيرت فراشة وفرشت بالقاع فراش، وجهزت قاعدة وعطرت الغرفة، ونزلت جوا شفته موجود. رحت له حضنته، طاني العلاقة وعلاقة حنين، أخذتها وصعدت، وأنا قعدت خلي الأشياء بالأماعين، هو يحوس ورايا مشتاق لك. قضبت ايده، أنا هميتين طلع الأرجيلة وجهزها وصعدنا فوق. نورت الغرفة يا روحي، حضني أكثر وباس راسي، رفعت راسي إله وهو باقي مخلي ايده بحضني.
خصر. والغرفة تشتهي النوم والحقوق، دنق راسه وشاورني وهي يهمس بنفس حار. حرام حرام بذي بعيونها، عيونها انتي، اخ يا دفو عروقي. ضحكت ولزمته من ياخته، ضحك هيولو نضحك دح ليش ما نضحك هيولو واضحك. شاورته بشي جريء، هو رفع راسه وطبق حواجبه، ضحك موت الدليلين بيش خير والدليلي. أخذ راسي وبوسني، من كل بوسة يطقها يقطعها ويردد أحبك أشيقك أتنفس. دبجنا هواي ورفع راسي وأنا ضايعة بحب الأرجيلة. جاوبني وعيونه ذايبة وضايعة ملامحي. إي راح شغل الفيلم وقعدنا نضحك ويسولف لي على الأحداث وأنا مندمجة بيه. أخذت الأرجيلة من عنده وسحبت نفسه وهو يضحك علي. انسطرت ان تبنج. يمه هاي شنو؟ أضحك. دعيته بعيون دايخة. ضحكتك ليش هالشي حلوة؟ ضحك أقوى. عيونش ليش هالقد حلوة؟ سحبني أذاني وشاورني، سحب أذني وشاورني بشي كذبة بجلدي وضحكت عليه. لا رمح عافية واضحك. ايش انشبي موتيني فلك رازية تعال. اضحك. طانع بعالمنا وكل شوية بدد استغفر الله ويبتعد. ايش بيك حبيبي؟ ايش ماكو شي قلبي؟ يرجع يريد يبوسني ويبتعد. حط راسه على قصتي وصوته دافع مثل كل مرة ورايح داير. أحبك رمحي. أوف أحبك زينب. شنو؟ دفعت وشهقت وقمت بسرعة. أخذت ملابسي وقمت أرجف. هو يضحك ويفرق بعيونه وأنا العالم انطفى بعيني. حسيت سكينة فاتت بقلبي بغيت جامدة وواقفة أضحك بيه وأذاني رنت وأرجف وانتفض بكل ما عندي قوة وصوته يرن بإذني. أحبك زينب. شبيك ريام؟ لا تحكي حرف ما أريد حرف ما أريد. بقى على النوم توي يتلوى. ركضت بسرعة للحمام، فتحت الماي وقعدت جوا وأبكي. انهاريت. هو يقول بكل برود وهدوء خبرني عقل ما ظل براسي. ريام حبيبي شبيش؟ خرب الله. الله. اطلع برا ووخر عني حقيا. دق الباب. ريام ما ادري شبيه، يطبق مرض عوفني. ما حكى ما قال. بقيت ارجف وابكي. اتحركت يده. الباب كان يصير صوت عالي ووقع بالقاع وصوته هو يستفرغ بصوت عالي. بسرعة قمت صحيت رمح. لبست البرنص وبدت أزلق. لزمت المغسلة. فتحت الباب. شفت رمح قاعد بالقاع ومستفرغ كله وغف أبيض ومخلي راسه على ميز التواليت. رمح ركضت وصرخت جوا. خالة عافية. رمح ما أدري شبي خالة. دقيت على وجهي ورحت وجعت له. تخبلت أريد أشيله ثقيل ما أقدر. هو ذب ضل يذب. تخبلت قمت أدقن وألطم وأصرخ. صعدت حنين صرخت رمح شبيه ولك ريام. ركضت جبت الخاولي وأمسح بحلقه. حنين تفك ظهره وأنا قمت بس أرجف وهو يون. انهاريت. فقدت. أخذت التليفون وخابرت أخويه ما يرد. خابرت غسام ما يرد. راسنا حرب واتصل بسرعة. رديت. فالأثناء صعدت خالتي وركضت يمه وليدي. ايش بي؟ صاحت حنين جيبي ماي نغسل وجهي. ركضي. فتحت الخط. حرب خويا حرب بسرعة. رمح تخربط علينا فدوة. رمح جاي انتم وين؟ اي والله خويا عافية بسرعة احنا بالبيت الحقنا. سديت وقمت بسرعة. لبست ورفعناه للحمام وهو بس يستفرغ وغف أبيض وبي نقط سود. خالتي صاحت هاي دود شنو دخيلك ربي؟ شنو خالة؟ شبي رجلي عافية؟ حنين فهد دا يصرخ. قعدت بالحمام حاضنته وهو صار يطلع. ألقى حتى من خشمه. قلبي راد يوقف. غسلت خالتي وجهه وهي تصيح بصوت عالي. قل أعوذ برب الفلق واتقى الفلق وآيات من القرآن. ماكو رمح. انتهى. مدد وغمض عيونه. قمت أملخ بشعري أريد أرفع أشيله ما يشال. وخالتي تصيح بصوت تقرأ قرآن وتدق على صدرها. تخبلنا. بطل تغير. وبالأثناء فات حرب وعباس للبيت يصيحون. طلعت خالتي صاحت فوق يمه فوق. صعدوا ركض. شالوا رمح بألف يا علي لأن وهو لا يحرك ايد ولا رجل. نزلوا بيه. ركض. لبست شالي جبتي ركضت وراها. وخالتي لبست عبايتها وجت ورانا. فهد بقى يم حنين اللي صار الدم من قد البكي. نام رمح على رجل حرب ومخلي رجله بحضني وظل يذب يقيه على رجل حرب. وخالتي تردد دعاء وتضحك وتتحسن. وحرب
ذب الغتفة مالته وحطها جوا راس رمح وينافخ ويصيح بصوت على عباس: بسرعة عباس دوس. يضحك من المراية ورمح صار ويطلع صوت مثل الواحد ده تطلع روحه. وخالتي قامت تصرخ وانا شفت هاتشي قمت ادقن على خدودي. اتخبلت فقدت وحرب يصيح بينا ونسكت وماكو. اخذ ايده ويفرك بيها. صاح عباس: اكو نبض حرب، طمني شوي. ولكم شوي عندنا نبض وبراد. اكو بسكم كافي. وصلنا المستشفى بسرعة. جابوا سدي واخذوا وانا رجلي ما اقدر ارفعه. وخالتي صايح: يما ابني، ربي بجاهك ابني بامانتك الهي وسيدي مولاي. اخذوا رمح. وبيومها الدكاترة تراكض بي ما يعرفون ايش بيه. بقى من عناية المركزة تخبلنا عليه. نسيت شنو قال من كنا سوا وغلط باسم زينب. ونسيت كل شي وقدامي بس هو. بقى رمح بالعناية المركزة 48 ساعة ما فارقنا الدعاء. قاعدين انا وخالتي وقالت حسبي الله ونعم الوكيل عليهم. جاوبتها بتعب: منو شنو؟ ما ردت عليه. لحيت عليه: شنو خالة؟ جاوبيني فدوى اروح لك. ما جاوبتني بس تبكي. خبرت حنين جاية يمها رهف. اطمنت على فهد وقلت لها تلزم القرآن بيدها وتفتر وتخلي يم راس فهد. ووصيتها وكبرت. سديت الخط. بعدها طلعت رمح للغرفة الخاصة. فتح عيونه وتعبان ما حكينا شي. ضحك بيا وابتسم. طنشت سالفة الاسم. هو بغى يتلوى ما نعرف ش صار بيه. ويصيح الحرب يقول له شعبة بلعومي. وحرب يقول له وين هالشعبة وين صايرة. رمح يأشر تعبان ما يحكي ويا أحد. كل ما يريد يحكي يقول شعبة بلعومي. ما أقدر أحكي. يفوت أصبعه بحلقه ما يطلع شي. لحد ما رمح تحس وصارت حالته تمام. وصرت أداري أكثر بس لا زال يشكي بلعومه وبطنه متى يثبت. نايم بصفه ومشغل قرآن وهو غافي مرتاح الصوت. يومين ويوم راح التحق. قعدت أراسل البنية واكتفيت بجملة: هاجمين بيتكم بالسحورة انت ورجلش يا شمس. ريام: ما أعرف شنو أعرف السحر يعني ما تشوفين وضع بيتكم الجاي يصير بيه. ريام: رجعتي؟ اي. ريام: تحسنت نفسيتك؟ اي. ريام: شو تنصحيني؟ روحوا تعالجوا ترى اكو عالم متقصدين وما ناويين على خير خصوصا من حكيتي لفظ اسم بنت خالته. ريام: شي سوي شلون اتعالج وين اروح انا عندي امراض نفسية واذا اقلج اكو يتعاملون ويا الجن ويعرفون هيك امور ويعرفون شنو الانسان اللي يعاني عن طريق الربط بالقرين ومتقصدين يسوون سحر جنون يردون يخبلونك وعادي جدا يسوون سحر تفرقة. ريام: معقولة تقنعيني ما تعرفين بهيك امور. ريام: انا بعائلته ما سامع هيك شي وما كنت بيت اهلي وراها اشتغلت وتزوجت وهيك شي يصير. والقصص: ريام: اقرا بس ما اصدق اغلب القصص خيالية. ريام: اسمك مو؟ ريام: اي يا ولو. شوفي هاي سالفتك مو خالية واذا تبغين تقولين ما اصدق فابشرش بطلاقك على ايدهم. ريام: شنو الحل؟ روحي السادة موجودين بالبصرة والعمارة تعالجوا قبل لا يخرب بيتكم. ريام: انا فوق قلتلك زوجي هيك قال. زوجك انتقد النصابين اللي يضحكون على العالم ما قال السادة المعروفين بهذا الشي وإلهم شارة وانتي مو مريضة انتي مستقلين وضعك. ريام: مش شعبة هاي شعبة خنزير هي ما موجودة بس يخلون الشخص يحس اكو شي ببلعومة. ريام: شلون عرفتي؟ بنت خالتي توفت وعلى اساس قالوا بسبب السحر. ريام: السحر يموت يقولون ومن شر اللفتات في العقد. ريام: شنو تفسيرها؟ لحظة تأخرت شوي ودزت. النفاذات في العقد هن الساحرات اللواتي ينفذن سحرهن في خيوط اللي يعقدونها ثم يخفون هذا السحر في مكان مهجور بعيد عن الأيادي فلا يصل إليه أحد. ودليلهم على هذا التفسير هو ما حدث لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أن يهودي سحر الرسول فمرض حتى يخيل إليه أنه يفعل الشيء ما فعله إلى أن أتاه ملكان أحداهما جبرائيل وعلمه بمكان السحر وأين خبأ وهو وتر فيه عقد وأرسل شخصا يستخرجها من البئر ثم قاموا بفكها فبرأ الرسول من هذا السحر. ريام: حتى الرسول ما ساحرينه أول مرة عرف الحديث. مرة الرسول الله مرضا شديدا فأتاه ملكان فعقد أحدهما عند رأسه قعد عند رأسه والآخر عند رجليه فقال الذي عند رجليه للذي عند رأسه يا ترى؟ قال طب. قال ما طب؟ قال
سحر؟ قال: من سحره؟ قال: لبيد ابن الأعصم اليهودي. قال: أين هو؟ قال: في بؤر الفلان تحت صخرة في ركية. فآتوا الركية فأنزحوا ماءها وأرفعوا الصخرة، ثم أخذوا الكدية وأحرقوها. فلما أصبح رسول الله بعث عمار بن ياسر في نفر فآتوا الركية فإذا ماؤها مثل ماء الحناء، فنزلوا الماء مثل، رفعوا الصخرة ثم رفعوا وأخرجوا الكدية وأحرقوها، فإذا فيها وتر فيه 11 عقد. وأنزلت عليه هاتان السورتين، فجعل كلما قرأ آية انحلت عقدة قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، وبهيك نزلت الآية. ريام يعني هذا الشيء يأكد السحر يمس الناس كلها، حتى لو كانوا واصلين مرحلة عالية من الأيام. يعني شنو عندك أسئلة؟ ريام زين هو اللي سوى الرسول محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وذكر النفاثات وهي مؤنثة، مو صح نفاثات يقصد النساء. يعني اللي سوى السحر للرسول ذكر وهو لبيد ابنه. لحظة، رجعت أخرت شوية ودزت في هذا الحديث اللي يقدموه في كل تفاسير القرآن. كسب نزول هذه الصورة كان الساحر يهوديا، وذكر اسمه لبيد بن الأعصم، هو من الساحر الذكور وليس من الساحرات الإناث. فلما أنزل الله هذه الاستعاذة من النفاذ، وكان الأصح أن يقول المولى عز وجل من شر النفاذين في العقد، علما أن النفاذين تشمل الذكور والإناث، أما النفاذات فلا تشمل الذكور. ريام نفس ما قلت لك ليش، وإذا كان القصد هو أن الساحرات هن فقط من يستطيع النفذ في العقد، فكيف استطاع هذا اليهودي اللبيد أن يسحر رسول الله من النفاذين وليس من النفاذة؟ ريام ولو دا تسألين الأسئلة اللي براسي شلون هيجي خوف ساحبتني أضحك. ريام منو هي اللي راح وطلع السحر؟ تجاوبين شلون يسوون سحر للرسول؟ حسب ما يقولون، أكو يقولون الرسول صلى الله عليه وسلم دز الإمام علي عليه السلام للبر، أكو يقولون عمار بن ياسر، أكو يقولون هو الرسول بنفسه راح، وصارت الشكوك كل واحد يقول شكل. ريام كملي. زين الرجال اللي قاعد عند رجل الرسول هو ملك أرسله الله من السماء لعلاج سيدنا محمد، وهو يتساءل وما يعرف ليش الله أرسله، ولا يعرف معنى كلمة طب أو سحر، ولا يعرف منه أي سحر الرسول، وما يعرف المكان اللي ضم به السحر. صحيح يولو شلون؟ هنا حبيبتي يصير تعارض وشك بالحديث، وشلون يسحر النبي اللي يلتقى الوحي من ربه وهو خاتم الأنبياء وأمر أن يبلغ الناس ذلك الكتاب الذي لا ريب فيه هو مسحور، وبإمكان أي ساحر أن ينال منه كي ينال من الكتاب الذي أنزل عليه، هو التعارض الثنائي. ريام صحيح. السابع عبارة عن تخيل وسيطرون على عقول الناس ويهيمون. ريام شلون؟ الله يقول في كتابه العزيز نافيا ومكذبا وساخرا من قول المشركين الظالمين في آيتين من القرآن الكريم، إذ يقول الظالمون إذ تبغون إلا رجلا مسحور، وقال الظالمون إن تبغون إلا رجلا مسحور. وهذا هو التعارض الثالث. فإذا سحر الرسول صلى الله عليه وسلم فراح يكون كلام المشركين صحيح أن الرسول عليه الصلاة والسلام مسحور. شلون الناس تتبع أحد مسحور؟ يعني إذا كان الرسول مسحور يعني كلام المشركين صحيح، ويتهمون بأن هو ساحر ومجنون. ريام صحيح. رب أخبرنا الله في كتابه أن أفضل السحر ما هو إلا خداع الأبصار تخيلا وليس حقيقة. وكلنا نعرف قصة الثعبان اللي أكل الثعابين ذبوها سحرة فرعون، اللي بأصل حبال مو ثعابين بس هما الناس بها، وبعد ما ثعبان موسى أكل الحبال والناس شافت بعيونها شلون الثعبان أكل الحبال لهم، وعصيهم حقيقي وليس تخيل ولا خداع للأبصار كسحرهم التخيل خدعوا الناس به. ريام عاشت ايدك بس ثولت تحجين فصيح وجلفي لأن كاتبة اندمجت وتحمس. ريام أضحك كملي لي. ريام عجل هسه التفسير شنو؟ الصراحة بقى هذا التفسير وهاي الحادثة إليه. ريام انت شنو رأيك؟ وتبقى تساؤلات مستمرة. فلما ذكر الله ريام ثولتيني يولو دحكي هيجي أنا قمت أضرب 5 أزحك بيج هسه يولو. أضحك ما فهمت شي. ريام مو أنا أدمج باللهجات عوفيني هسه غلسي أدزلك البحث كامل، إذا حابة أقري واستفادي منه. ريام دزي يولو على قول الزوجي أكلي معلومات غذي العقل بوي.
أضحك تفضلي. ولو مشينا مع التفسير والاستعاذة بمشابه الساحرات فالكل إشكال سهى ونفذ. وياما ارتاحت واقتنعت بس بنت خالتك شلون ماتت؟ يعني تقولين ماكو سحر؟ حسب ما بحثت انه هو اكو سحر، بس السحر يؤدي القرين الشخص، لان كل انسان عنده قرين، والقرين من يتأذى يؤذي صاحبه. وياهم شلون؟ يعني السحرة والدجالين يتعاملون ويا الجن وتحضير الجن، والجن يتعامل ويا القرين، لأن مستحيل الجن يفوت للإنسان، وماكو أي آية وحديث تنص على أن الجن يتلبس الإنسان، فالتعامل يكون على القرين. وقلتلك القرين من يتأذى صاحبه ويبغاه، والجن هاي الأمور هي شغلات خارقة للطبيعة ما تنشاف، مستحيل أحد يقدر يشوفه، لأن الإنسان عنده على عينه غشاء، وهذا الغشاء يروح إذا مات الإنسان، لأن إذا راح هسه فهذا الشيء يخالف لخلق الله، خلق الإنسان، ويصير شكوك بخلق الله وقدرته وعظمته. عجل مرة قريت بقصة تحضر الجن ويحكي وياه بالتخيلات، ويكتب تحضير الجن ويقرأ الكلام، وهذا الكلام من يقرأ بجيه الجن وبعقله هو بالشكل قراب الكتاب، مثل اللي يجيله ايده ويحكي وياه وعينه هيجي طوله هيجي، فراح يحكي يجي بهاي الهيئة ويحكي وياه بهاي الطريقة، مثل من تدرسين شي وتخلين شكل الكتاب بعقلك وتحسين بعبالك اكو صوت بعقلك، ويقلك هيجي الحل بهالطريقة. انا اشوف طفلة اذا اندابة تختفي تخلين متعاملين بقرين الطفلة ويا قرينك بحيث تحسيها موجودة، وهي هاي أعمال الشيطان، لأن يسوون شغلات مخالفة للخلق، وهذا الشي يدل على أن شغل الشيطان مشي صح، والناس تصير تصدق كلام الشيطان وتترك القرآن وكلام الله، لدرجة من يقرؤون القرآن يقولون ما صار شي وما تعالجنا. فيام صحيح ما زالت أبحث عن الموضوع، وإن شاء الله أغذي عقلي بأكثر من بحث لحد ما أوصل لغايتي ويقتنع عقلي. وأيام أنتي كلش ذكية، على قول زوجك عقلي يحتاج معلومات وكلي معلومات حتى يتغدى. وأيام تدللين يا عوج عيني، أضحك شنو عوج عيني. وأيام زوجي يقول لي من أزعل تدرين شنو يقول لي شنو؟ وأيام يقول لي زعلانة زعلت عبيد وسليمة بالله عليك. يقول لي ملكة الأدب سز العاي، واحنا من بغداد عودة بغداد. وأضحك كامل الضحكين شو يقولك. وأيام يقول لي نصي صوتك ضحكتش مال، دزت لي بصمة ميتة ضحك، ومن ذاك اليوم لهذا اليوم ما كتبت لها، وقاعد 24 ساعة نحكي وتعلقت بيها. هواي صارت مهمة بيومي، لحد ما فد يوم أنا قاعد أحاكي وفات رمح علي فجأة صاحبية ويا من تحكي